5 minutes, vol d'oiseau. ما عم شوف، ما عم شوف اصلا. كيف بدك اياني اشوف اذا ما عم بتطلع؟ خلص، شو بدك فيه؟ واذا طويلة، بس انت احلى منها مليون مرة. خلص اطلعي منه بقى، ما صار لك سنتين تاركة انت وياه. شو بك؟ عم بعمل انه كثير متسليين، انه كثير متسليين، ما حدا قرينا. غرمتي فيي ما بعد؟ شو الشرط؟ إذا بقدر أجيب رقمك ب5 ثواني. خد 5 دقايق اقعد معنا. مسروقة فكرته كلها بالضبط. إذا عصفور طار في 10 على الشجرة. مع باز خلي الجو العام.